كما فهمتك، لجنة إحياء تقاليد سيدي رمضان، عرفت؟ هذه لجنة باش نحييو التقاليد القديمة نتاع رمضان، فهمت؟ ونرجعوها لك العادات اللي حبوها التوانسة، فهمت؟ بوطبيلة والمدفع وقت الأذان، فهمت؟ وقت قبل. ها؟ وقت قبل. وقت قبل، يعطيك الصحة، فهمت؟ يسمعوه في تونس؟ لا، كل بلاصة كيما هذه تو هنا البلاصة نتاع سليمان وحمام الانف، فهمت؟ الزوز. عندك زميلك اخر في حلق الواد، زميل اخر، فهمت، في ولاية بن عروس من غادي، واحنا ماشي، فهمت؟ ثم مواقع نتاع تلاقي المدفعيه، فهمت، الرمضانيه، فهمتني؟ كل جماعة في شيره وبالضبط، خاطر تو الوقت مش كيما بعضه، باش يذن في حلق الواد مش كيما في سليمان، ماك تعرف يمشي الوقت في الجنوب بعدنا ولا قبلنا، فهمت؟ دقيقة دقيقتين، فهمت؟ باش نركبوا لك احنا تو جهاز bipeur، تسمعوا bip bip، تتوكل انت على الله، تضرب المدفع بالضبط، ما يلزمكش توخر ولا تقدم ولا تفطر انت قبل ومن بعد تحط، لا. لا. بالضبط. صايب. ها هكا اللبسه ماذا بينا تكون تقليديه، زي تقليدي تونسي، فهمت؟ ذاك باش تزيد انت تعيش في الجو كامل، فهمت؟ ترى حط لي البنات. خويا يوسف، ماذا بيا وقت الخدمة الزي الرسمي راهو مش تقول ما بحذاك حد ولا هذايا تلبسه وقت للخدمة. كل يوم في العشية. نحب الحكايات هذه. ربي. رمضان هذاك شنو نحبه. نحبها. تو تولي تحبها اكثر تو. وربي هكا نحبها. نعم. خوي هذايا شنو؟ هذا شنو هذا؟ شوفي. مدفع. مدفع، مدفع. طب باش نبداو دخلنا في الدرس عايش خويا. ها؟ نعم. مدفع. مدفع. يوسف هذا شنو؟ مدفع. هاك تشوف فيه. من العيار ثقيل هذا. مدفع من العيار ثقيل. من العيار الثقيل. سي يوسف نعاودوا السؤال مرة أخرى، ما هذا؟ مدفع. إيه، من عيار شنو؟ من العيار الثقيل. مع بعضها ماذا بيا. نعم. ماذا بيا مع بعضها، تو يجيك مواطن يسلك. مدفع من العيار الثقيل. ايوه. باهي. وانت تقدم صيفتك زاد. قدم لي صيفتك. شنو؟ قدم لي اسمك وشنو الصفة نتاعك، شو قلت لك انا قبل؟ يوسف جويني. اي. مدفعي متربص. مدفعي متربص. ومن بعد ما تقول مدفعي متربص، مدفع تقول مدفعي. من العيار الثقيل. مش انت مدفعي من العيار الثقيل، هذايا من العيار الثقيل. اي انا متربص. ايوه بارك الله فيك. انت انا متربص. مدفعي متربص. يدفع. والادارة نتاعك شنو؟ مدفعي من العيار الثقيل. لا يا ولدي انت ماكش ثقيل، مازلت تو متربص. قول انا مدفعي متربص. انا مدفعي متربص. من لجنة؟ من لجنة العيار الثقيل. الاحياء. ثم لجنة من العيار الثقيل يا خويا. يا يوسف عايش خويا، ركز لي معايا. رمضان من ايوه ركز معايا. احياء رمضان المعظم. لا مش احياء رمضان حي، احياء تقاليد شهر رمضان المعظم. شهر رمضان المعظم. نعاودوا. يوسف جويني مدفعي متربص. من العيار الثقيل. يا ولدي. يوسف جويني مدفعي متربص. يجاني منيش. تاخذ مكانك تو نقول لك كيفاش. افهمني. يوسف جويني. يوسف جويني. يوسف جويني مدفعي متربص. مدفعي متربص. اي. من العيار يا ولدي من لجنة. من لجنة تنظيم أحياء رمضان المعظم. تقاليد عايش خويا. تقاليد أحياء رمضان المعظم. صحيح. تو نكتبهم لك هذوما في ورقة تحفظهم. خاطر مرات انت تضرب في المدفع يجي حد يقول لك قدم لي صيفتك. ننسى انا ننسى. لا نخليهم لك في ورقة. يكتبهم لي يكتبهم لي. باهي. قبل ب5 دقائق تكون شاعلة وحاضرة في يدك. تفضل. هاي. قدم لي صيفتك توك نرجعوا للدرس. يوسف الجويني مدفعي من العيار الثقيل. يا ولدي ماكش من العيار الثقيل. ايوه. مدفعي متربص. هاي. لأحياء رمضان المعظم. لإحياء تقاليد من أحياء شهر رمضان المعظم. تقاليد شهر رمضان المعظم. أيوة. من أحياء تقاليد شهر رمضان المعظم. ما تقربش النار للمدفع، أول درس هذا بعد عليه النار. عايشك. فيها الطيارة متعدية هذه. فهمت؟ ما بديش تو طيارات هنا ومش نخلو، لازمك تتلاقى بيا أنا وتتلاقى بيا بالضبط. باهي. تعدى عادي هذاك على روحهم، فهمت؟ ورد بالك. ترى؟ bip امشي bip 2 اضرب. يا ودي ايش عملت؟ قلت لك اضرب، علاش حطيتك؟ ايه شبيك؟ ايش هنا؟ فرش فرش شيع حتى الغادي هو يا اخي يشيع، ما انا ما يشيعش. ايش هنا؟ الله الله الله. سامحني باش نكلمك. ما تخافش يا ولدي، خلي البرنوس. ما تخافش، انا معاك، ما تخافش. انا خاطيني راهو. هذه انا باش عملها من المسؤوليه. سامحني اختي، عايش خويا، بشوي يا معلم، يا معلم. شوية شويه، خلينا نسمعوا الحكاية بشويه. بس نكلمك كليم. يا ودي ما تخافش. خاطيني هذايا، مش انا. مال انا عامله. شد هذيا. ها؟ شد هذيك كان. ايش انا شد هذيك اللي عامله. هذاك بالسلاح. لا بشويه، ماني معاك، ما تخافش. يا حاج سامحني، انا خاطيني. واحد دخلني في الحكايات، انا الطيارات اخي انا. سامحني بالله، بربي نحي يا اخوي. يا ودي البس البرنوس، البس برنوسك على الاقل يقدروك هكا بالبرنوس. يا ودي ما تنحيش هذاك، ما تنحيش شكوا فيك، اسكت خاطيني. كذبتني وربي يا اخوي، نحى عليك يا اخوي، يا اخوك يا اخوي، ما نحب. جاي تفرج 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 تفرج. لاباس غادي، لاباس زعما. يا ولدي اسمع اللي عاملينه، قال لك بتاع احياء رمضان معظم. يا ولدي يتكلم وحده. البس واسكت. صدقني يتكلم وحده. يا ما لا راه اسمع. خاطيني خوك. لا هذا لا شيء يتكلم، ما نعرفش منين جيت. يا ولدي خلينا نكلمه، خاطيني راهو. برا شوف السما وقول لي عايش خويا، برا السما. اسمع يا اجا الساعة. يا ولدي تحب تهلكني معاك. يا ولدي تحب تهلكني معاك. يا ولدي وجاو اصحاب، تسكت تحسب روحك ما في بالك بشيء. طبعا لا حول. اسمع يا ولدي خاطينا هذا شنو نحب توا انا. احسب روحك احكي ولا باس. قلت لي قدم لي روحك، احسب روحك مازلنا نخدموا على روحنا. يوسف الجويني. يوسف الجويني شنو بسرعة امشي. مدفعي متربص. اي من نوع شنو؟ من نوع ثقيل. يا ولدي ما قلنا نوع ثقيل، ما تضربش راسك، احسب روحك الحق. اخوي عفيني منها المسؤولية ذي. جاوا اصحابي يلوجوا عليه يا ساتر. وين عدونا هذا؟ مسك اسكت. هذا خذ وضع الانبطاح يا ولدي احسب. يا خويا يا خويا المشكلة هذه معاك انت يا خويا. قوم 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 خليته. عاود انبطح يا ولدي. يلا يا ودي خليتها الدنيا يعني. انا قلت لك اضرب، انا تتحمل فيا في المسؤولية. يا ودي ما قلتلكش يضرب انا. هو وحده يتكلم هذا. كيفاش يتكلم وحده؟ كان يتكلم وحده ما نجيبوكش انت نوليو نوصيوه. يا ودي يتكلم وحده صدق. وقت الغارة تاخذ وضع الانبطاح هكاك قاعد واقف. هذا مش ناوي اللي يجي نلوجوا على صاحبهم. لا حول. قوم قوم. المشكلة ذي الله يعقبها. مشكلة هكا انا عملتها لك. يا اخي ناقصين مشاكل احنا برسول. بالله هكا. قدم لي روحك امشي. يوسف الجويني. ايه. و يا خويا مهندس. مهندس وليت لي هكا مهندس طيح الطيارات تاع الناس. يا ولدي البس برنوسك. خذ وضع الانبطاح يا ولدي احكي. يا خويا يا خويا المشكلة هذه معاك انت يا خويا. يا ودي اسكت، ما تعملش هكاك قدامهم يا عايش خويا. براس امك يا خويا عندي ما نعمل. ما تخافش براس امك. او جاي اسكت. براس امك يا خويا، براس امك. لاباس. لا خالد حيه ما في برشا ضربات في وجهه مجروح. مش مشكل هاي. الحمد لله لاباس عليه. ما تقدرنيش انا يا خطير هو ليه جاي يتربص عليه. خطيني زاد انا اللي زدت. انا خطيني جملة، هذاك يتكلم وحده، هذاك دوب تقرب له النار يتكلم وحده. خطيني يا اخي تعاود فيه يتكلم وحده. يا خويا ها يتكلم وحده هو. اخي انا ضربت. نحي مسؤولية في راسك حتى في راسي انا. يا خويا ترشقت وحدها الطيارة، ما عادش تقول المدفع ضرب وحده. علاش عملت؟ يا خويا تو انا نغطي عليك ووضع الانبطاح. يا ها طيارة راهي مو كربه، طيارة راهي يا محمد، طيارة جات في الحديد لاباس. هذه كربه بسكليت موتور، شنو طيارة يا صاحبي؟ يا تحب تواسيني انت؟ يا ودي طيارة حتشيح كيف وين؟ كيف فارغة عندك انت يا حكاية يا اخي. احنا توا في فيتنام ولا شكون تهمك انت؟ جاش حد قال لك انت او قال لك خرج لاباس؟ يا خويا راك مش هبلني انت، مش داخل لي غلف في مخي يا خويا. يرحم والديك يا خويا، شد نتاعك يا خويا. برا اخرج، حاب تخرج برا اخرج. اي معايا انت. لا ما نخرجش انا ما نتحملش مسؤولية. اخرج انت تحب تخرج. قلنا لك اقعد رايد هنا واحسب روحك ما ثماش شيء. هذا يا رسول الله يا وانت اللي جيت كله تكلم وحده. انا مخي خلبص لي مخي انا. خويا انا ماشي نمشي نشوف حلك. يا خويا نمشي معاك. تمشي معايا؟ هاني قاعد. البس برنوسك يا ولدي واحسب روحك ما ثم شيء. برا طفاها كل واحدة كل تسعة هذيك. برا انت طفاها برا. اي جي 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 ثم شكون جاي؟ ايش برا برا طفاها هذيك برا. انزل عليها بس. اسمع يا ولدي البرنوس ديما ما تنحيش. نحيها ساعة انت بربي عندك حق برا. اسمع. اي جي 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 ما تلوحش غادي. ربي عايش خويا ما تدوخناش. يا ودي تضرب غادي تو تعاود لنا تخلي الدنيا. يا ودي خلي تطفى بالرمل اش بيك يا اخي. جي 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 لوح من ايدك، لوح لوح. ما الحكاية هذه؟ سلام. السلام عليكم. سلام. فيش حاجة لهنا. لا خويا ما رينا حتى شيء، ما رينا حتى شيء، ما رينا حتى شيء. من بكري واحنا نتدربوا على اي مريت انت اللبسه التقليدية. ها؟ ما ريت شيء. قد ملم روحك قد. يوسف الجويني. هاي. متربص. متربص شنو؟ مدفعي. نتاع لباس تقليدي. لباس تقليدي متربص يا خويا، نتاع احياء شهر رمضان المعظم. باهي الاولاد نقعدوا لهنا ونرجع. بارك الله فيك. لا لك هاو. خويا راه عندي ما نعمل خويا. انا هنا ربع ساعة درايج خويا، درايج درايج يا خويا. ما مشاكل قاعدين نتدربوا هنا مع جماعة جاية. والله مشاكل نعمل فيها بروحي يعني يا خويا، براس امك. والبس لي برنوسك. ناقص، انا ناقص براس امك مشاكل. والله نجبدك معايا. علاش عملت؟ نجبدك معايا انت مولا المدفع. خاطيني انا على خاطر. يا يوسف. جاوب. ها؟ جاوب. عاش خويا. باهي. اسمع، ما عادش تجبدني. ياكل الجهاز ولا اساس. يا يوسف، مشيش تجبدني معاه. لا قدر اخويا تصير حاجة، والله نجبدك، والله نجبدك. تعرف عليها يا خويا، انا مانيش مستانس بالامور هذه. شنو هذا اللي جاي؟ هذا اللي قتل، هذا اللي تضرب بسك. OK OK، خذ راحتك معاه. كلموش. خلينا نمشيو على السبيطار وبعد اجا اقعد. اجا اسكت على روحك. اجا سايب علينا من المشاكل، ما تكلموش يا ولدي، يا ولدي اجا سايب علينا. يا ولدي خلينا نشوف الراجل شنو حرام عليك. شنو هي لاباس؟ هذا المسؤول راه. المسؤول هذاك نتاعو. هاي هاني انا ضربت ولا انت؟ هذاك نتاع. شكون اللي حط يده؟ كي وليت هكا شكون اللي حط يده؟ شكون حط يده؟ انت قلت لي. ها؟ انت قلت لي. اش قلت لك؟ انت قلت لي اعمل هكا. قلت لك اضرب طيارة طيحها. اي نعرف عليها طيارة انا. انت قمرت وضربت طيارة انا. ما يزي يا يوسف عايش ما ريتهاش طيارة عايش خويا. ما ندخلش هذا في هذا. ايه انا نعرف يا خويا لاباس بشوية خلينا نتكلم راه عايش خويا. من هنا خليل ما تهبلنيش عايش ما تدوخنيش. توصل بالسياسة يا ولدي. يا ولدي الراجل ماشي يا هنا يا خويا. ما دام الراجل لاباس ما تخافش يا يوسف. مشيت الطيارة تاعها. ايه نكلمها. انا ايش دخلني؟ قدم له روحك شنو يتكلم انا ما نكلم وين مرت وين دخلني في الامور هذه. هو نكلم pilote، هو pilote تاع طيارة يسوق الطيارة يا محمد. يا ودي عارفه باش يكلم عارفه. اسمعني قل له راه شد كلموه، شد كلموه اللجنة فهمت متربص. قدم له روحك قدم. معاك السيد. انا سيد خويا. احكي معاه عارفه، احكي معاه نشد خلينا نشوف الراجل. الراجل لاباس عليه، ها هو قاعد. احنا خاطينا خويا، احنا نتدربوا. خلي على شنو؟ لباس تقليدي، لباس تقليدي خويا. نعم هاي قال لي لباس تقليدي تاعك ما يطيحش طيارة برنوس. كيف تعمل شاشيه؟ كيف تعمل شاشيه؟ ثم مدفع خاطيني مش نتاعي، نتاع قول له على اسمك انت. اسمي يوسف الجويني. ايه يا محمد يا ولدي يا ولدي. شنو خويا؟ هو معايا هذايا مولا المدفع هذاك. نعم شنو اسمك خويا؟ برا كلمة. الو يوسف الجويني. اي يوسف الجويني خويا. عليه خويا المشاكل تعمل لي فيها. انا طيحت طيارة براس امك. انا طيحتها. لا نولي مدفعي اول. ما تسوق انت، تخسر انت. انا طيحتها بالاحمر. ريتو بالاحمر. شكون؟ بالاحمر. يوسف الجويني. انا متعدي من هنا وهو حاط المدفع غاديك ومشى على النار. قلت له رد بالك ثم طيارات تعدى كذا. معايا واحد اخر ولا؟ قلت له رد بالك ما حبش يسمع الكلام. فهمت؟ معايا واحد اخر ولا؟ ها يا خويا هذاك هو. انا متعدي راه وقفت معاه. يوسف الجويني، يوسف الجويني. بارك الله فيك. اسمه يوسف الجويني. اي انا باش نروح على روحي خاطر متعدي. هو هنا. يا انت انا خاطيني. انا انت وين؟ هاي انا خاطيني يا باش نعمل بيك قضية انت في هو بابا تعمل بيه قضية. لا لا يا ودي انا ما عملت لي قضية déjà برشا. نعمل بيك قضية في الكاميرا الخفية. يا يوسف. هاي الكاميرا. الكاميرا. كويس. خد. ربي كل شيء على رمتك. قلوب حلوه. قلوب حلوه، الحمد لله. ان شاء الله نساعدوك من عينينا. عندنا روجي ممتاز جدا، عندنا روجي ممتاز. هاي اللي تسموه انتم في البلاد سلطان ابراهيم، يعني سلطان ابراهيم. موافقين على اللي مشي، لان مسألة ثقة. يعني روجي رهيب جدا. ما شاء الله تبارك الله. اليوم من بحره يعني. سمك اصلا في الشرق يقولوا سمك. سمك. يقولوا الحوت، الحوت يعني الحوت الكبير اللي ياكل الناس. سمك. سمك. انتم تقولوا حوت، احنا نقولوا حوت. البحر يعني 5 متاع العشية صيدناه. يعني حي من البحر. حيا يؤكل. حي يرزق. يمكن. مازال حي، مازال من سي محمد كيفهم؟ كيفهم بس واحدة بس. تحب مشوي ولا مقلي؟ مشوي مشوي. وانت استاذ وديع تحبوا مشوي ولا مسلوق؟ على النار، على مسلوق، اذا مسلوق احسن. نص تياب يعني. مع المي تبعه. مسلوق في الماء. مسلوق في الماء. مصموط يعني. ايوه. والمية نتاعو تجي معاه. قال لك احسن حاجة يحبها هو راس السمكة. مش السمكة في حد ذاتها. السمكة الراس. ثبت لنا الموضوع هذا. الراس اهم شيء، اهم فوسفور. في كل شيء هو كل شيء. في كل شيء الراس. أين مني أنيس من طريق فتنة تمت وسنا. مظبوط. تفضل حبيبي. أهلا أهلا. سبحان الله. فين الراس يا اخي؟ طيروا لي الراس يا اخي. لا يمكن جاي جاي جاي. شو جاي؟ وين الراس؟ الراس الدماغ بتاعها فين؟ شو؟ حطيته في جيبته. ما سمعتكش. الطباخ اللي بيعمل ده. بنين بنين. فين الراس بتاع ده؟ عجبك ولا ما عجبكش؟ انا عاوز الراس الراس. لا، قول هذه بصراحة، عجبك ولا لا؟ كان ما عجبكش قول هذه. يا بابا انا بحبه براسه زي ما هو. شو؟ على الراس نتاع السمكة. إيه؟ فين؟ ما ينفع هذا. لا. أنت تحب الراس؟ او قبل كل شيء الراس. شو؟ الراس قبل كل شيء. طيب. انت بلا راسك شو نفعك؟ انا بلا راسي شو؟ لحظة يا أستاذ، حجزتها ها قدامي أنا. Sans tête. ST يعني sans tête. اي الروجي الكل اللي طلبتوه انتم في ال ST. هكا ولا؟ شفناه براسه. نعم. شفناه بس الطلب هون بيقولوا انه sans tête. لا لا sans tête. مش مشكلة، الروس موجودة. لا لا سامحني سامحني عايشك. الحق لا. اقرا معايا غادي. ريت ST. Sans tête يعني بدون راس. نظام حجزهم حريف يعني. كويس كويس، حتى على قلبه وقلبك. نروح نقعد نحن، بنروح نقعد معهم، في عندنا حافز بالدقه هون. نروح نقعد معهم. عندي راس بتاع مناني. من هنا مناني؟ لا لا ما ينفعش. سردينة. ما ينفعش، no no مش طيب، مش ال dorade ال dorade. يعني c'est pas bon comme le rouget. مش بني ادم. لا مش عيب والله، مش عيب. الشيخ قال له الاستاذ وديع الصافي هو اللي عايز الروس. لا لازم يقولوا له عيب. لا عيب عيب عيب. كبير عنا. انت كلك ذوق، بالعكس انا حسيتك كلك. عندنا استاذ وديع، مرحبا بك في تونس، مرحبا بك. تفضل تفضل. شرف كبير عنا. انا بحب الراس مثلك مش اكثر منك. انا نموت في الراس، انا يا اخي نموت في الراس. وانا بعيش بالراس. وانا كيف. صحيح. من مرحبا بك في تونس. شرف كبير عندي سي وديع. يا مرحبا بك. مبسوط بك كثير. والله كنا نعرف تحب الراس السمكة كثير. انا على الروسه. تعطيه راسه. ياسر حي ياسر حي. نعم ترجمان عم فضلك. ايوه. الاستاذ وديع يطلب منك 3 ولا 4 روس. اعطيه. لا يا حبيبي. هات نشوف هات نشوف. لا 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 والله لا. هو حشم. محمد لازم تطلب اذن مني. لا معلش. خلاص انا ماشي راح انقل. كليتهم الكل؟ والله ما يا رسول كليتهم الكل، حشمتني معاه، الله يهديك. علاش؟ هو اللي بيفهم الوحيد راس السمك، هو كل شيء بعد نعمل لك، هو كل شيء بالظبط، كل المواد فيها. ما هو حق لازم فيلسوف بالذات دارس. اكسبريس بالراس؟ اكسبريس والله ما عندي شنو اكسبريس بالراس. صحيح الراس يعني القهوة. أستاذ، أنا المدام اللي جبتها هي حامل في شهرها الثالث، هي الحوت بالراس هذاك علاش جبتها هنا. هي تحب الحوته كاملة بالراس هذاك. ما هو علاش خاطر استاذ عم تتوحم. وهذا كمان ها. والله انا خفت لا تجيب لي طفل يشبه من عند الاخ. نعم. لا استاذ انا خفت من عند الاخ. استاذ خفت لا تجيب لي طفل يشبه راس الحوت. لا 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 السمك هذاك علاش. شو استاذ محمد شبوب؟ ايوه نعم. شوف ايش عليك؟ شو الصحة؟ ظريف ظريف. الاستاذ شوقي نعم. صاحب شركة نتاع كاسات. بس استاذ وديع الصرف. مرحبا، تفضل تفضل تفضل. والله يعني مغروم بيك جدا جدا. ونحن كمان حبيناكم. الله يخليك. استاذ وديع، الاستاذ صديقنا وصاحب شركة نتاع كاسيتات. كنت مغروم من انتاجه في الابل وفي المعيز. ولا معيز حلو يا ريت. كنت تاجر، بس بعد عجبتني الفن بصفة عامة، الفن العربي. بعدين اكتشفت الاستاذ وديع الصافي، وهذا عام كنت اخرت يا ابني. عام 76. لا انا ما كنتش مغروم بالفن، يعني ما كنتش مغروم اصلا بالفن. طبعا يعني الاطلال خلي لك عندي الاستاذ الاغنية تعجبني برشا هذيك، على الله تعوم على الله. هذيك تعوم على السمك السلطان ابراهيم. تعوم تعود تعود. كنا في جابس. تعود بالدال بالطه بالدال. على الله تعود بالطه. بعوم العود. انا ما بعوم، ما بعرف اعوم. لا تعود على الله، تعود علي. انت مش عارف شو عم بصير. لا طول الليل عم بيطلب منه راس سمكة ما عم بيعطيه. والله شوف روس. لا لا فيه. لا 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 حياتك راس وحياة النبي اللي بتاخذ. مش عارف سي جعفر. الله يخليك الله يخليك، شكرا. يطلعش راس من غير راس. خذهم كلهم. بعد عمرك. اعمل معروف بس، اعمل معروف. خذ بخاطر، خذ اعمل معروف. بس لا هذا حبيبنا. تفضل. وحياة النبي. والله لو اعرف انك انت هيك بلشت لها انا اعطيتك راس. وارتحت وريحت. هذا وش فيه؟ صح. طيب كمان والنبي دي حياتك يعني. والله صح. اعمل معروف. اكيد راس. على الله تعوم يا اخي، عومها يا اخي. على الله تعوم، على الله. هذه كنا نعلموا عليها اولاد السباحة في قبل. تعود تعود على الله تعود تعوم. زي بعض احسن، تعوم احسن. قال لنا عم ناكل سمك لازم نعوم. راس الجمل فيه ماكله حلوة برشا. راس الجمل برشا طيب، خاصة المخ. رجعنا مخ الجمل ينمي الطاقة على ينمي الطاقة. ايوه الظاهر ان كل الرؤوس تنمي الطاقة. اي مش على ما عدا بقر الانجليز. المتنبي يقول اذا رايت ريوس الليث بارزة فلا تحسبن الليث يبتسم. هذا في مشاكل، عندنا مشاكل رؤوس. نيوب الليث. نيوب الليث. شوف سيدي فيها تورية، اللغة العربية واسعة فيها تورية. شوف الوديع كمان اسم الله. قررنا باش نسميه وديع. كتر خيرك لو تسمح، والله حاشمين منك. ساعدوني شوي. شو بتقول؟ أهلا وسهلا شرفونا حبابنا. أهلا وسهلا شرفونا حبابنا بهالفرحة والفطل والفراح، وأنا لأشرب ألف دمعة. والفراق. الله الله. باب الدوم في عزكن والفراح، وان شاء الله بتخلصي عطول الهنا. عايش تكرم. شوفوا لنا شبابية هيك. يا تونس يا تونس شعشعت نور المصابيح، فعل الخير من أهلك مصابيح، ديوك العرش من قلبها سنة تصيح، دوم العز عندك والطيار. هذا موال صوتات يعني. صوتات. الربيع. مين؟ تليفون ولا شيء. ايه على السريع. ايوه. نعم. معنا بالكاميرا الخفية. قفشتونا قفشتونا. محمد حاجة عن شو الأخير محمد حاجة عن سوس. اجوا. سلام. جايين بعد التماسي؟ لا تو لهنا الكهرباء en panne واحد. من هو يبعثكم؟ لا العساس مش يجيب للاخر اللي معنا. والعساس ايش تدخل يا ما هو برد البرك علاش؟ اقعد اقعد. اقعد. ايش اقعد. من هو يبعثكم؟ العساس لنا وقفت بينا الكهرباء. ما نقبلش راني كان في التماسي، حد التماسي. شنو؟ حد التماسي. شنو التماسي؟ بعد المغرب. شنو؟ التماسي بعد المغرب. شنو هي تو هذه؟ زاوية ولا شنو؟ زاوية وليدي. اشكون يبعثكم؟ لا العساس لهنا جينا احنا كهرباء، جينا بكهرباء ووقفت لنا en panne لهنا. ومن هو يبعثكم لي؟ العساس جابنا باش نقعدوا لهنا على البرد. من هو يبعثكم؟ كيما قلت لك العساس. ما فهمتكش يا وليدي. يعرفني راني ما نقبلش بعد التماسي. شنو؟ ما نقبلش بعد التماسي. علاش تعمل انت؟ شنو طبيب تخدم؟ طبيب تخدم انت؟ لا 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 عراف وليدي. عراف؟ عراف وليدي. وشنو هي شيء تعرف فيه؟ قصة حياتك وميلادك وميلاد فاميلتك والعائلة الكل. ولا عندك قبول ولا ما عندكش قبول، ولا عندك خرجة ولا عندك دخلة ولا عندك، كل نعرفها وليدي. الله يعليك. راستنا. من هو اللي بعثكم؟ ها؟ من هو اللي بعثكم؟ يا انت جينا لهنا panne والعساس. ايه؟ العساس هو اللي بعثكم؟ اي هو اللي بعثكم. يعرفني ما نقبلش بعد التماسية. ما جيناش فازيتا احنا. ايه؟ ما جيناش في فازيتا احنا. فهمت؟ جينا كاكا كهرباء وقفت بينا panne جينا لهنا. ومن هو اللي بعثكم؟ والنداب هذا. العساس. العساس هو اللي بعثكم؟ أنا في البيت. ما نقبلش بعد التماسي. بعد المغرب يعني؟ وليداتي ربي يهديكم. سامحنا بابا قلقناك. ما عادش نشوف مخر، ما عادش نشوف مخر. لا جينا لا احنا لهنا باش نقعدوا شوية على الهواء على البرد. ما ندويش على البرد. لا مش انا عندي البرد نحكي لك. جينا ثم برد البرة. برا جرسنا البرة، جرسنا البرة برد، ثم الدنيا باردة البرة ما نجمناش نقعدوا البرة. ما فهمتكمش. ما فهمتكمش. البرة الدنيا باردة. الدنيا باردة. ما نجمناش نقعدوا البرة. قال لنا العساس، قال لنا يجي ويقعد وحده عند حمام. الحمام. دحمان. لا الحمام. بوعلام. بوعلام. ما عنديش حمام. من هو يبعث؟ العساس اللي في الباب اللي شد عصا. قال هذاك قال يجي وقعد حدا عم علام. بوعلام. جينا. انتم جيتوا من بعيد؟ من تونس. من تونس. اش تخدم؟ حراف. وما يعلم العلم كان صاحب العلم. وجوك ناس تو تعرف. يجوني ومعروف من السند للهند. هاني انا ما نعرفكش. هاني انا ما نعرفكش. هاني انا نعرفك. ها؟ انا نعرفك. منين؟ اسمك بثلاثة حروف. ها؟ اسمك بثلاثة حروف. ايه؟ عندك عيد ميلاد اختك البارح. علي. شنو؟ وين هو اللي بعثكم؟ يا ودي عاد نكتبولكش ورقة قدامك العساس. شكون قالك عندي عيد ميلاد اختي البارح؟ نعرف. كي تو تبني انت في الحكايات هذيا حتى انت. لازم لا واحد تجي. قول لي بنيتي، كي هزيتي خبز الجاتو لعيد ميلاد اختك، علاش مشيتي ما رجعتيش بحذاها؟ راهي غايبة. عملت 8 سنين. البارح عملت 8 سنين. البارح ما يا ليكم جيتوني قبل التماسي. من هو اللي بعثكم؟ العساس. العساس. شنو هي تو اللي يعرفها؟ شنو هي؟ خي انا ما نمنش بهم. فهمني؟ حبيت تفتح حاجة انا نعطيك صحيح. 5000 ولا 10000 هذاك هو. فهمني؟ هذاك هو. عيب عليك يا وليدي. مش دجالي تفتف عايش وليدي. عيب عليك. نيتها اصفر من نيتك. قال دجال مش تفتفنا ب 5 ولا 10. لا كيف عايش وليداتي. لا ما تغلطونيش. ما تغلطونيش. ربي يعينك. ما قالش دجال. لا كي نفدلك. حلت لكم محلي بالحق. صد الرحب. ما كانكمش تهينوني. تو عندك برشا لهنا؟ عندي 37 سنة. قول لي وليدي. عمتك فاطمة ولدها حسن روح من ألمانيا. صحيح الحكاية؟ أخوك أنور عرسش؟ لا مازال. واختك أمال شبيها ما نجحتش في الباك؟ ما يعجبكش تهرب. لا ما نجحتش. الصغيرة اسمها سارة. أنت زادة سارة؟ سارة. محمد طاهر وينو توا؟ الوالد. تعرف العائلة الكل. يعجبكش؟ أمك الزهرة؟ هاي. وأنت تعرف؟ يا رفيق وغادي. ها؟ وين اللي بعثكم؟ أوه كل عساس عاد. كتافي نزلت بعد التماسي من التويشرة. كتافي. c'est sûr هذا تلقى شيرتنا واحد خاطر يعرفني انا رياض النادي في التلفزيون. C'est tout à fait normal. فرج فيا. فهمت؟ يعرف داركم كيفاش باش يعرف اختي عيد ميلادها البارح. كي normal. ميمونة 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 ميمونة، أخش أخش ميمونة. مش يعجبكش؟ ما تعشتش. شنو هي؟ ميمونة. ميمونة. ما تكلمهاش عاش بنتي، ما تكلموهاش، ما تعشتش. جيب لها جبنة وتتكرم. ما تجيبوا لها شيء، عندها ماكلة خاصة. شتاكل؟ عندها ماكلة خاصة نتاعها، جومونغورو، تاكل في الجومونغورو، حشيشة يابانية. ديما تجيبها لها من اليابان؟ يا بنيتي شي حوال بوك الهادي. لبيش عليك؟ ولا فوزية شي حوالها؟ سلم عليك. اسمها فوزية؟ بحر؟ هذا غريبته غريبة هذا. احكي معك كيفاش؟ وأمي ربيحة شي حوالها؟ شكون هذه ربيحة؟ شكون اللي بعثكم؟ شكون اللي بعثكم؟ العساس بعثنا. العساس العساس. زعما ما جاش ال mécanicien؟ دقيقة خرج. مش تشوف جناد يعني. لا لا juste قبل. رياض. وين اللي بعثكم؟ ها؟ وين اللي بعثكم؟ العساس العساس. العساس. وين اللي بعثكم؟ كتير كتير. قال لك علي دجال. ها؟ قال لك علي دجال. قال لك دجال ويتفتف. والله ما قال لي شيء، ولا قال لنا اجوا اقعدوا هنا. هو مكسبه 9300. باش نتفتوا بنيتي انا. شنو 9300؟ عنده 9300 في مكتوبه. بنيتي تفتوا قعدت ماسي يعني مش نخدم بنيتي. بابا ما جيناش باش تخدم لنا، جينا باش نقعدوا شوية وباش نمشيو. منو اللي بعثكم؟ العساس العساس. تعرف برد شو يقتل. شيء مازال ما جاوش، الكهرباء محطوطة غاديك مازال ما جاوش، حتى العساس ما ثمش. انت خاطب ولا يرعش قبل؟ لا. كنت اول برا حتى العساس ما ثمش. لا لا. بالحق لا ثم لا عساس لا حتى حد. الدنيا ظلمة وبارد. حكايتهم فارغة هذوما جماعة متفاهمين مع بعضهم، هو العساس جابونا لهنا جابنا لهنا باش يقسموا وياه حاجة ولا كذا يتفق. هذاك قاعد برا يدبر له في الكليونات. يا وليدي ما تتكلم، مكسب 9300، ايش باش ندفتوا؟ مكسب 9300. ها؟ 9300 بالضبط. هذه حكايته حكاية. 47 سنة نخدم ولادي. من منين عرفتني وعرفت دارنا وعرفت؟ قعدت ماسي نرقد ولادي. قتلتنا بالتماسي يا رجال. شو منا قيمة؟ يجاوبك على اللي يحب يجاوب. يا سي ابو جنيد. ولا ابو علام. ابو علام. ابو علام. ما تهزاش بيا. باه باه باه. تقعد تتهزى وتتمسخر. لا مانيش نتمسخر، اعطينا قهوة اعطينا حاجة وكم. شوفوا لي هذا في رجالك وهذا في رجالها. فهمت؟ هذا فنجانك. وهذا فنجانها هي. وهذه الشدية والنية صافية. الحمد لله احنا ديما نيتنا صافية. هذا فنجانها. نيتك صافية؟ صافية. هذه عليكم. الله الله. نيتك مش صافية. نيتك مش صافية يا وليدي. باهي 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 يا سيدي مش صافية الصلاة. يا وش تو؟ يعجبكش تو؟ يا سي بوعلام شنو مطر باه؟ خلينا تمطر ولا سواعي تنبي مختار. الله الله نغمات من الريف. هذا اقوى من راس الجوي. كرهته في بلاصة الميتيو ولا يجيبوه يعطي. لا حاج شكون صاحبي. اش بيك تضحك؟ لا علي هو. علي هو. اجي بنتي اجي. اجي تركب. يا بنتي يقعد. اجي. يقعد. اجي. اصبر سمعت. اجي ما تبكيش ما تبكيش. في امان في امان في امان في امان في امان. اشو شيء اشو شيء تدخلوا منكم شيء اشو شيء اشو شيء. بدي كف اليمين اليمين اجي منه اليمين. فيه كعبة. انت بنيتي برجك بالدم. وريتو عراف مولودة نهار 17 فيفري 1977. انت بنيتي مظهرة. واللي مش تعمل الكل تنجحي فيه. بقينا راس المعز هذايا اما ديك منه. يحترمنا عاد شوية. ضم فمك. شنو عاد؟ خلينا نخدم. يحترمناك احترمنا شوية. شنو هذا؟ ضم فمك راس المعز. هيا. شدي بقعتك. كلميه كلميه. احنا غلطين جينا واحدة. هيا خطوني تو. هيا خطفتوا خطفتكم. مطرشقة. انت قبل تلفها بيتي. وانا وين قبل من الاربعة. استاذ مع سكتي عليا بقى. سكتي عليا. نهارتي دخلتي المكتب سيدي صابر منديل في الباج نغزر لها تو. تو انت جد عليك الحكاية. جد عليك. اسكت يا سماعز. يا اخي ثم تو واحدة تمشي تقرا من غير منديله. بيج منديله rose يقراو بيها راه. برشا يقراو، شنو المشكل؟ منديله rose نقرا بمنديله بيج. ما تمسخرش علينا نجيب غير منديله تو. او نبع عليك، ما تمسخرش عايش وليدي. ما تمسخرش عليا. مش تقدر تتمسخر نبعث لها تو يجيبوها لي تو. هاي ما تمسخرش عايش وليدي. هاني قلت. تحكي يزي يا يزي يا ماما. انت كيف باش تعمل طريق الوضع؟ هاي المدينة تاعك. هاي كمدينتك. هاي كمدينتك زرتي بها. هذيك هاي. تاعك هذيك. انا غصب هذه تقرا بها. هذا يبزر انا ما نعرفش عليها وين محطوطة جملة. يا بنتك جات عليك من ديتك يبزر من دبر. يزي بلا واحد نتاعك منديلتي. لا من ديتك لا. بالله منديلتي نتاع première année. باهي قيس قيس. نونيك عليا رياض. normal. منديلتي هو. كمان تو باش تقعد انت تذكر روحك première année primaire. شكون النادي الكل من première année حتى لتو كلهم مخبين. كلهم مخبين. يا بنيتي وانا اللي قبلي تربح يا بنيتي. يعيشك يعيشك. غرفتك مليانة يا بنيتي. باش. راس الماء عزبان وفارق. يا دي زينة عادة. شوفي مغرفتك يا بنيتي شوفي. شوفي بنيتي شوفي مغرفتك. انتهى المغرب بنيتي. هاكا فهم. ارجي ارجي تو شوفي. هذاك من فمه ينفخ عليك يخزر تبارك الله حتى هو اكلوهيش اللي عنده الداخل. بنيتي ولدك وبايك وميمتك راضيين عليك انت. هاك دبر فيها امورك واضحة. وانا هكا؟ يا سماع عزتم فمك ما تعملش. يحكي لي ليه؟ يحكي لي على الكلمة اللي قلتها لي يا مان. يحكي لي على الحكاية اللي قلتها لي مش عليك انت. نحن نسهل بها بنيتي تو. ها؟ يا لاله فوزيه راضي عليها. يا لاله فوزيه راضي عليها انت. ذموا فهمكم. يا راس الماء ما تضحكش ما تمسخرش. ماما ماما يزيني يا راس الماعز. يزيني عاد من الماعز من المعيز. فمي اسكت عليك. اسكت اسكت كهو توا كهو. وقفت الزنقة الليل. اسكت عليا. اسكت اسكت اما اسكت اسكت. ما نقبلش راني نعمل تماسي. سامحنا سامحنا. على خاطرك بنيتي. عايش. يا ضمن ما عادش تتكلم معي شوي. يزوني يزوني ما تغشش. نبكي يا راجل. ما تغشونيش. لا سامحنا سيدي. منو اللي معاك؟ العساس. لا العساس. مدقدق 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 بكل مدقدق. تو قعدوا شنو حلو لهنا تو. شنو الرياض هذا شو عملت تو؟ كيفاش المشكلة ما اقعد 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 ما عادش نقعد ما عادش نقعد وحدي ما نقعد اقعد اقعد كهو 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 حلنا كهو كان باش نبيتو كان باش نموتو مع بعض. فتح.